السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن أينما كنتم. اليوم بغيت نتكلم غير مع الأطفال، بغيت غير نوصل واحد ال message للأطفال. علاش اليوم درت حلقة ما غنطولش فيها بزاف، غنتكلم غير مع الأطفال ديالنا. اللي شفت الفيديوهات بزاف ديال الأمهات، شوف الله يجازيكم بخير، الأمهات والآباء راهم عارفين هاد الشيء هذا، ولكن الأطفال اللي بغينا نوصلوا لهم هاد ال message هذا. علاش كنشوفوا الناس، راه الله يحسن العون، المعيشة غالية، وكنشوفوا غير الدانون واحد داير 2 دراهم ونص. يعني عرفتوني علاش غنتكلم على هاد الدانون اصيل اللي الناس كيقولوا راه كاينه الربحه. حنا سنين طويلة حنا كنعرفوا هاد الشيء، وكنا بحال هاد الشكل، بحال شكل هاد الدراري الصغار اللي كنشوفوا دابا كيضيعوا هاد دانون، كياخذوا غير ب4 ب6، يعني كيحلوا 4 دانونات 8 دانونات، ما كيلقاوش هذيك الكلمة ديال الاصيل. وهذا الشيء راه ما كاينش اصلا، يعني هذا غير باش الشركة كدير واحد الاشهار بحال جميع الشركات. هذا الشيء عادي، حنا راه السنين هذه وحنا كنا ملي كنا بحال هاد الدراري الصغار، كنا مازالين صغار، كنا كنسمعوا راه كاينه واحد الربحه في واحد القرعة ديال العصير ولا قرعه ديال المونادا، وكنبقاو نشريو وما كنلقاو والو، كنبقاو جالسين غير عند مول الحانوت. فيما نشريو شي حاجة نحلوها ما كنلقاوش ديك الربحه، كنعاودو نشريوها. وهذا الشيء راه عادي، غير باش الشركة دير واحد المنتوج ديالها. ما كنبغيش نسمي الشركات، ولكن هذا الشيء عادي في جميع دول العالم. ولكن حتى لا شفنا شي واحد كيقول لك راني ربحت، ما بغيتش ندي تقليد انايا صايم، حتى لا شفنا شي واحد كيقول لك راني ربحت هذا الكاس ديال دانون ديال الذهب، ما بغيتش نقول هذاك راه كيكون تابع للشركه. حتى قبل ما كتجي السلعة وشفنا الناس ديال اللي عندهم المحلات ديال التبقاليت، ملي كتجيب لهم الشركة كينزلوا لهم الحليب ودانون، كيجي الحليب هذاك دانون مفرق، ما كيجيش مجموع. يعني حتى لا كانت فعلا الربحه راه كتكون داكشي كت vérifier في الشركة، الناس اللي كاينين في الشركة تمايا راه كيحيدوا هذاك الشيء، حتى لا كانت الربحه ولا شي حاجة راه كيتحيد داكشي تمايا. ما بغيتش انايا صايم دابا كنتكلم في هذا الفيديو باش ما نديش واحد التقليد، ولكن انا ملي عقلت على راسي وجميع الناس اللي كنا في هذا السن ديال هاد الدراري الصغار كنسمعوا الربحه كنبقاو غير كنشريو، ما كنحسوش بهذاك الاثمنه، واخا كتجينا حنايا غير 2 دراهم ونص. ملي كتجي كتشوف دابا الامهات كتلقى الولد ديالها كيشري 8 دانونات 10 دانونات، الغدا كيشري ثاني 4 غير باش يشوف الربحه، وهو راه ما عرف والو، راه ما كاين لا ربحه لا حتى شي حاجة كما كنقولوا. الله يجازيكم بخير الاطفال اللي كيسمعوا فيا دابا، هادشي راه ما كاين منه حتى شي حاجة، يعني غير باش واحد المنتوج يولي يخرج يتباع. يعني فيما كتكون شي مناسبة راه حنا، انا ملي عقلت على راسي ما عمرني لقيت شي ربحه ولا حتى العائلة ولا بعض الناس بزاف. كنا بحال هاد الاطفال المدمنين، كنبقاو نشريو في الحاجة، نشريو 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 نشريو، ما كنلقاو حتى شي حاجة. الله يجازيكم بخير، كنتمنى من الاطفال يراعوا الامهات ويراعوا الاباء ديالهم، حيت كنشوفوا هاد الدانونات اللي كيضيعوا بزاف، يعني الاطفال غير كيشريو ما كياكلوش ودانون راه غالي. الله يجازيكم بخير الاطفال اللي كيسمعونا دابا، هادشي راه ما كاين منه حتى شي حاجة، كلوا دانون بالصحة والراحة، ولكن ما تبقاوش تكثروا على الوالدين ديالكم، يعني باش ما تبقاوش تشريو في هاد الدانونات بالكثرة. كلوا دانون، يعني ماشي قلت لكم ما تاكلوش هاد الدانون اصيل ولا شي حاجة، ولكن غير بالنسبة للربحه راه ما كاين حتى شي حاجة.